منوبة اللي تحت لنا الفرصة هذيا باش نعرفوا مركز الأمان لحماية النساء ضحايا العنف. أنا هيفا الزهواني أخصائية اجتماعية بالمركز، جيت اليوم باش نعرف بالمركز. مركز الأمان لحماية النساء ضحايا العنف اللي جاي في إطار اتفاقية شراكة بين وزارة المرأة والأسرة والطفولة وكبار السن وجمعية النساء التونسية للبحث حول التنمية الأفجار. الاتفاقية دي أبرمت في ديسمبر 2015، لكن الافتتاح الرسمي للمقر كان في 8 مارس 2016 اللي هو اللي وافق اليوم العالمي للمرأة. دونك المركز هذا يستقبل النساء ضحايا مختلف أنواع العنف المصحوبات بأطفالهم. بطاقة استيعاب تقدم ب 200 سرير مقسمة بين الأمهات والأطفال لفترة إقامة مؤقتة محددة ب3 أشهر قابلة للتجديد في وضعيات استثنائية وبطلب من الأخصائية الاجتماعية والأخصائية النفسية. دونك من مارس 2016 إلى يومنا هذا استقبل المركز 137 امرأة مصحوبة ب 155 صغير. حاليا عندنا 9 نساء و12 صغير. من بين الخدمات اللي قدمها المركز هذا هي الحماية والأمان، التعهد النفسي، التعهد الاجتماعي، التعهد القانوني، التعهد بالأطفال المرافقين لوالدتهن، الرعاية الطبية، الإعاشة والرعاية اليومية، التأهيل المهني والإدماج الاجتماعي والاقتصادي، المتابعة مع بعض الإيواء. توا جست باش نحكي بوضعنا على دور الأخصائية الاجتماعية. الأخصائية الاجتماعية هي سنصي أول عبد يستقبل المقيمة، يقوم بالاستقبال والإنصات والتعريف بالمركز وبالنظام الداخلي للمركز والوقوف عند أهم المشاكل الاجتماعية اللي تعيشها المقيمة. من بعد التنسيق والمرافقة إلى مختلف الهياكل والوحدات المختصة بما فيهم التنسيق مع مندوب حماية الطفولة والتنسيق مع قاضي الأسرة والوحدات المختصة في البحث في جرائم العنف والطفل تجاه الأم والطفل. أقسام النهوض الاجتماعي، الأخصائيات الاجتماعية التابعين للمستشفيات في حال تعرض صحي. كذلك التنسيق والمرافقة الاجتماعية والتعهد بمتابعة المرافقة. توا الحين كلمة الأروى بزيدة أخصائية نفسية باش تحكي لنا على التعهد النفسي. شكرا. ميرسي. نقدم روحي أنا أروى بزيد أخصائية نفسانية. أخصائية نفسانية ونعترف يعني je suis fière de dire أنه أنا بنت لافجور. وقتاش بديت مع لافجور هي كما عرفت مقبليك مدام منيرة. لافجور بديت بالنسبة لي أنا في تناصف اللي هو فين فما فيه الشباك نتاع الإنصات. بديت وقتها في 2012 ووقتها نسمع في النساء اللي يتعرضوا في العنف. وأنا وقتي نسمع في النساء اللي يتعرضوا في يعني العنف وناخذ فيهم نقوم بالإحاطة النفسية، يعني يجيبوا هما في الصغار نتاعهم وقتها. وأنا يعني في نفس الوقت نعمل وقتها في تكوين على الثيرابي فاميليال، يعني كيفاش نجموا نحيطوا بالعائلة. دونك قلت علاش يعني نعمل في الإعانة هذه والإحاطة النفسية كان النساء، خاطر بالنسبة لي أنا في الوقت هذاك كانوا لازم الصغار زاد يلقاو شكون يسمعهم، خاطر في وقت من الأوقات حتى حد ما هو يسمع فيهم. دونك فوالا شباك يعني بالنسبه لنا نحن وباش نعمل الربط بين الشباك نتاع التناصف والمركز نتاع الامان انه جوستومون عندنا اون بروميير لين نحن شباك تناصف اللي فيه يعني يتم نسمعوا فيه النساء اللي يتعرضوا في العنف. فما ليكوت تصير من الاول ليكوت ومن بعد بريز شارج بسيكولوجيك خاطر ماهيش ديما متوفره. دونك ليكوت ديجا باش نعرفوا شنو الاشكاليات، اسكو المراه هذه سنسيسيت انه يعني شنو الطلب نتاعها خاطر من الاول اسكو تستحق ايواء والا اسكو عندها مطالب اخرى نجمو نوجهوها خاطر فما زاد غيشي زاد جوريديك ابال غيشي بسيكولوجيك. دونك الغيشي جوريديك هي زاد تعطيها بعض المعلومات اللي تنجم هي تتعامل معاهم وتنصحها وتوجهها. ومن بعد كان يعني كما قلنا مع القانون الجديد زاد انه فما الاهميه نتاع الحمايه، كان نشوفوا انه المراه في خطر وهي تقر انها هي في خطر ما فماش امكانيه اخرى، وقتها نقترحوا عليها الامكانيه نتاع انها تلتجأ للمركز الامان. والمركز الامان اللي هو كان من الاول اسمه مركز تمكين على خاطر من الاول الهدف كان لو رونفورسمون دي كاباسيتي، يعني تمكين المراه، تمكينها اقتصاديا، تمكينها نفسيا باش تنجم تقوم على ساقيها وتنجم تواجه يعني
الاشكاليات والعنف اللي هي تتعرض له كل يوم. باهي دونك انا تو باش نمشي اكثر يعني هذه بصفه عامه شنو هو يعني الربط بين المركز نتاعنا مركز تناصف دونك بين ايسي ليكوت والسونتر ديبرجمون. بالنسبه للبوبولاسيون يعني بالنسبه للنساء اللي نحن نشوفوهم، النساء جينيرالمون يعني كيما قلنا من قبيليكا من جميع الفئات، فماش يعني العنف en fait عينيها مغمضه ماهوش إني با سيبلي فريمون يعني اي امراه نجم تكون عرضه للعنف من طرف صديقها من طرف بوها من طرف رجلها من اي طرف. دونك النساء جينيرالمون كي يجيوك يعني شنو هما الاسباب جينيرالمون اللي تقولهم لك نتاع العنف؟ انه جينيرالمون فما صعوبات تاع تواصل، فما تمييز من الاول على اساس الجنس، يعني بالنسبه لي يحتقرها كإنسان بعد ساعات بالنسبة لي ماشي كإنسان ولا مرأة. التنشئة الاجتماعية الذكورية اللي ديما نشوفوها وديما متواردة ومتواصلة في تونس، عدم وجود معلومات حول الهياكل المعنية. بعد ساعات المرأة تلقاها ما عندها حتى معلومة، ما تعرفش لشكون تلتجأ وتلقاها منعزلة. دونك وهذاك جوستومون هنا باش نجيو خاطر فما زاد ان سيكل دو فيولونس، يعني النساء اللي يجيونا راهم ماهمش من يعني كيف يجونا نحن سيء باش يخرجوا من الساكل اللي هما موجودين فيه من العنف، بالعكس يعني فريمون يعني تعاود وتجي وتعاود تلتجئ انه بعد باش تاخذ قرار انها تبعد على الانسان المعنف هذايا ولا لا. فما زاد ما فماش معلومات يعني الحقوق نتاع المراه. ومثلا مقبليك جوستومون نحكيو على زميلتي كانت تحكي على انه يجبروها على الحجاب. مثلا البارح كنت في تناصف يجبروهم لتوا على شكون باش يعرسوا، وكان ما هي ما تقول يعني هي ما تقبلش يتم يعني احتجاز الطفله من عند بوها من طرف بوها من طرف خوها. دونك مازالت يعني مش حجاب الاشكاليه، يعني ما عندها حق باش تختار مع شكون شريك حياتها. دونك مازلنا نحن غاديكا. فما زاد ثقافه التقليد نتاع العنف كيما كنا من قبل كان نحكيو، يعني كف نساء باش برا كف ما هو عادي يعني في ظرف عركه ولا تسالها شنو صار علاش يعني علاش ضربك، الوغ كو نورمالمون يعني السؤال هذا ما تطرحش. عنف هو عنف ما عنده حتى مبرر. في بعض الاحيان ما فماش حتى دعم اسري مثلا. زاد باش نرجع شويه على اهميه لوفيرتور نتاع الجامعه. مثلا جتنا مره طالبه جتنا طالبه عرفتها لنا على تي اف دي، وكانت طالبه من جامعه تونس المنار انها خاطر يعني عمها هو اللي يحكم فيها وحصرها في الدار احتجزها خاطر ما حبيش تكمل قرايتها. دونك كلمتنا على تي اف دي وقالت لنا فماش امكانيه تشوفوا مع الجامعه انه جوستومون يتم التدخل، مش انه نوفروا لها يعني ما يمكن، مش انها تسكن في فويي ونسهلوا لها الانسكريبسيون خاطر مؤخر وقتها باش تنجم ترسم. دونك وي مهم برشا انه الجامعه تكون منفتحه على الجمعيات على خاطر هذايا يسهل يعني مش حتى كيما على النساء، يعني على فما برشا مشاكل اخرين اللي تعيشهم المراه. دونك نجم تسهل الانتغراسيون والريابيليتاسيون تاع بعض البنات الطالبات والنساء وغيره. ضعف الردع القانوني سي فري القانون نتاعنا محلاه ما ثم اشكاليات. مثلا الفرق المختصه هذوما اللي تخلقوا باغ اكزومبل ما عندهمش الامكانيات اللازمه. يقول لك توا الفرق هذوما اللي تحطوا اللي نورمالمون يبداو متكونين، يقول لك يعني من المستحسن يعني لازم تكون فما 12 شخص في الفرقه هذيك لازم عندهم كراهبهم. مثلا البارح جاتنا امراه مهدده رجلها حصرها يعني هي طلقت وباتت على زوجها، ورغم هذاك يحاصر فيها من بلاصه لبلاصه، ويعني الشرطه في بالهم ما عندهمش الامكانيات باش يتنقلوا، يعني حتى وكان سموها لو طون اللي هما يجيو ويتنقلوا سي ترو تار. دونك سي فري قانون محلي ناقص برشا امكانيات. فوالا دونك فما زاد اسباب اخرى. ما بين الاسباب الاخرى اللي هي مهمه جو بونس واللي هي تونس كلها قاعده تعيش فيها اللي هي الدروغ. عندنا يعني انتشار ياسر كبير للدروغ، وحتى كي نحكيو يعني مع نساء تقول لك يعني نحكيو اونتر كيفاش دير العنف، تقول لك راجل مدمن على المخدرات،
مدمن على الكحول. ومثلا البارح انا بازار نسمع في ايميسيون تاع راديو ويقول لك يعني فما حتى بالحق انا احصائيه سنه عمري ما سمعت بها حربوشه جديده اسمها الزومبي. ولا انا ما نعرفهاش فرانشمون. يعني فما جي اتش بي فما جي اتش بي باغ اكزومبل لا دروغ دو فيول اللي ولات موجوده في تونس ولات لي زومبي فريمون برا نسمع بها. دونك يعني وين تتباع؟ يعني فما اون غروند كونسوماسيون دو دروغ وهذه اللي تخلي تباع في المدارس ان ظاهره العنف ولات اقوى وكثره وبرشا. دونك يعني لا يفو سي تيغي لا سينات دالام انه العنف يعني مش فما اشكاليه عنف يفو فوا يعني لازم يشوف شنو زاد وراه هالعنف هذايا. دونك شنو النتائج نتاع العنف هذايا الكل؟ انه فما وفيات فما اصابات الحمل غير مرغوب فيه كما كنا قبل نحكيو على اثبات النسب هذايا بين الاشكاليات الكبار اللي نشوفوا فيها الاجهاض الوضع قبل تمام فتره الحمل الاكتئاب والعزله محاولات الانتحار او محاولات الانتحار مثلا هذه حتى وهي وتبعد على الشخص المعنف باقي يعني فما يعني اي اشكاليه ما عادش عندك الكباسيتي ما عادش عندك الامكانيات النفسيه في مخك باش تخمم شنو تعمل خاطر تبدا جينيرال فوالا يعني توصل وين خاطر تبدا العائله ماهيش دعمتها تبدا موجوده في السونتر يعني تاع ليبرجمون وتصير اي مشكله سيء يعني ما عادش عندها حتى اي امكانيه اخرى. دونك فما حالات انتحار او الانتحار في بعض الاحيان. التفكك العائلي والمجتمعي بيان سور هذا يعني احنا ما نحبذوش مي سي سا ان فات سا دون انه ما بين لي زيفي انه فما تفكك عائلي ومجتمعي هذاك هو العنف شنو يولد والانتقال العنف من جيل الى اخر. مثلا الصغار هذوما جوستومون علاش نشوفوا فيهم الصغار هذوما ساعه جينيرالمون تلقى الامات زاد سي ان اوتر بروبليم انه جينيرالمون فما زاد سي مامون تخلق دي مامون ديميسيونير يعني فريمون ما تتلهيش بصغيرها تبدا تنمو هي لاهيه في مشاكلها. الصغير يعني يربي روحه ويكبر روحه ويكل اموره وحده. دونك الصغير يكبر مي المامون الي ديميسيونير البو ماهوش موجود وعنده الموديل نتاع البو فيولون وحتى الام كي تحكي معها وتقول لها ليه العنف هذايا ما يجيش تقول لك نورمال. كي تقول لك نورمال اش معناتها هي كيف ما هي تسلط عليها العنف دونك هي بالنسبه لها كنورماليتي انه نورمال انا هي بيدها تنجم تسلط فوالا تمارس نفس العنف على صغيرها على اي فرد من افراد المجتمع الاخر. دونك فوالا يعني ان فيت سي توت ان سيستيم. هذا شنو حبيت نقول انه العنف يعني هي كلمه ما راهي عندها اسبابها وشنو السورس نتاعها وان طون شنو هو الامباكت نتاعها واللي الامباكت نتاعها ما يوفيش يعني خاطر تم ايوائها او تم يعني اخذ بعين يعني تم البريزون شارج نتاعها بسيكولوجيك. الامباكت راهو مازال طويل ويقعد يعني مده كبيره. دونك جينيرالمون هذا شنو باغ اكزومبل لي تكنيك نستعملوا وحاجات اخرى قبل ما نوصل للتكنيك انه زاد انه العنف احنا نقولوا عنف يعني كلمه مبسطه مي صدقوني يعني وليت نسمع في نساء تحكي على تعذيب une vraie torture يعني on parle pas de violence تاع كف بونيه ولا لا تعذيب نتاع نورمال يشدو يربط مرته عريانه في تحت الشجره تقعد ليله كامله ولا بالسكينه يبدا ينقب فيها يعني ولات يبدعوا في التورتور كيما عندنا زاده رجال اخرين تلمون فاهمين القانون اللي ما عادش يخليو دي تراس بالعكس ولي فما عنف نفسي تلمون قوي انه المراه تدمر من غير حتى ما يمسها. يعني باغ اكزومبل جاتنا مراه راجلها يحب يطلقها ما يحبش زاد يدخل في البروسيسوس هذاك الطويل واللي باش يتعبو ويتعبها. باغ اكزومبل يحب يركب لها تهمه زنا اش يعمل؟ يكلم صاحبه ويقول له هاكا هزها انت وصلها للدار وقال لها هو هاك صاحبي جاي معاك هي تطلع معاه في الدروج قالوا انا تو نعطيك اماره باغ اكزومبل في بدنها وانت هاكا كلم اونتر طون انا باش نكلم البوليسيه ونقول هاكا مرتي مع الراجل هو لو طون هذاك يعرف قداش ما من بيت وانسي سويت. يعني ولات توت ان سيستيم اللي فريمون سي شيء قوي. فوالا دونك انا نحب نختم على هذايا نحب نخلي اكثر وقت للديبا جو بونس كو سا سرا بلو انتريسون بالنسبه للناس الكل ونشكركم. ميرسي.